كرسي محبوب الجماهير، رجع للمحل بثمن مزيان، هو اللي هو 89 درهم. 89 درهم كيجيب الصويك ديالو. هانتوما تبارك الله، راه الصح والعمل، حاجه مزيانه. الحجم الكبير هذا كنأكد على الحجم الكبير. هانتوما كيف كتشوفوا، هانتوما تبارك الله، نريح نوريكم الطريح ديالو بسم الله. الراحه والسياحه، ثمن 89 درهم. 89 درهم فقط كيجي الكرسي بالصويك ديالو، والله يسخر الامر.